بصراحة يعني اللي لفت انتباهي في المركز إنه مش بس بهمه العلاج الجراحي أو نحكي بروسيجر يعني زي الليزر، أو لكنه هو بنظر لموضوع انقطاع النفس كمنظومة كاملة. فكثير من المرضى اللي احنا بنشوفهم بنكون سوينا لهم عمليات ولكنهم بعد العملية ما تحسن، والسبب لأنه الطفل أو حتى الكبار بالعمر هو تعود بطريقة معينة إنه يتنفس. فأنت لما تشيل هذا العائق للتنفس، هو بدماغه انه هو متعود انه يتنفس مش من انفه او بطريقه خاطئه من فمه. فالمميز به بالمركز انه اخذ الجانب الصعب اللي هو الجانب الريهاب، انه هذا المريض مش بس انا بسوي له عمليه او بحط له جهاز وبقول له خلاص، لا، الاشي الاصعب واللي هو بده خبره وبده ممارسه وبده طولة بال، وهو اللي بيعطي النتيجه. انه بعد ما